السلام عليكم خوتي خواتاتي المتابعين ديالي العزاز، اش اخباركم؟ نبدا معكم هاد ال mini vlog مع الصباح. نقول لكم صباح الخير ولا في اي وقت شفتوا. المهم بديت معكم ديال الصباح. هاد اول حاجة رديت الغدا من بعد ما فطرت، فطرت الدراري مشاو للمدرسة، بديت كنوجد في الغدا. سبق الغدا هو الاول نوجدو، عاد ما كنجمع لا دار لا حتى شي حاجة، تنسبق الغدا ونحيد داكشي ديال الكوزينة، عاد كنمشي نجمع الدار. اليوم الجمعة بغيت ندير كسكسو. ايوا ها نتوما معايا خوتي، كنتمنى تشتركوا في القناة وتخليو لي شي تعليق زوين. هنا صوبت اللحم في الكوكوط، درت عليه العطريه، درت شوية التقله، ودزت نقرد الخضرة. الخضرة هادشي اللي عندي دابا، غير اللفت وخيزو القرعة، ما كاينش سبع خضاري، ما كاينش كسكسو ديال سبع خضاري. المهم كنقضيو بداكشي اللي حاضر وداكشي اللي موجود. نتمنى يعجبكم هادشي. من بعد ما غادي نسالي الخضرة نقردها، غادي ندوز نصاوب السميده. غنوريكم الطريقة ديال السميده اللي كندير، الطريقة اللي كنديرو حنايا الناس ديال العروبية، وانا معلماها من الوالدة وبقيت كنديرها. ما كنشريو لا كسكسو ولا شي حاجة، كنصاوبو في الدار. بالنسبة لسميتو السميده، انا ما كنحير في هذوك اللي كيغرقوها في الماء، ما عرفتش واش ما كتعجنش ليهم ولا كيفاش. انا صوبت القرعة، كندير غير 3 طروفه حيت كناكلها غير انا ومول الدار، ولادي ما كياكلوهاش. انا دزت ندير شوية تاع الربيع، عاد نصاوب السميده هي الاخرى. تا وجدت الخضرة ودرت اللحم يتقلا وهداك الشيء، عاد غادي نصاوب السميده ونغسل شي مواعن ونجمع الكوزينة، عاد كنخرج من الكوزينة. هنايا تصاوب السميده. انا عندي كيلو ما درتوش كامل، درتها منه، درت الكثير فيه تقريبا، خليتها شوية. في الاول كندير الملح، شوية تاع الملح والماء، وكنفتلو بحال هكاك. في الاول كنفتلو مزيان حتى كنحس بيه تبرم، كنحس بيه بحال تبرم شوية تحت ايدي، ماشي بقى سميده، حيت ما كيعجبنيش هذاك الطعام اللي داك الكسكسو اللي كيكون غير سميده. كندير عليه شوية تاع الفورص وكنعاود نفتلو، كيجي بحال ديال اللي كيتشرى. كندير عليه شوية تاع الفورص، كنغربلو في الغربال ديال السيار اللي داك اللي عنده تقابي كبار ديالو، هذاك فاش كنغربلو ندوزو كامل باش ما يبقى فيه، ما يبقاش معجن ولا بعرط ولا شي حاجة. كندوزو كامل تمايا. من بعد ما كندوزو تما كندير عليه هذا، كندير عليه الزيت، شوية تاع الزيت. خوتي انا كنطيب بهذا الزيت، ما عرفتش هاد الزيت واش مزيانه ولا لا، كنطيب به على حساب كي يقولك زعما على حساب الكوليسترول، ولكن ما عرفتش واش مزيان ولا لا. شوفوا كيفاش كتجي السميده. من بعد ما ساليت غطيتها وغادي ندوز نرمي الخضرة. هذيك القصريه اللي عندي مجلجه هذيك كندير فيها المسمان، نصاوب فيها بحال هكا السميده. اما في الكسكسو ما كنسقيش فيها حيت ما كتشربش، واللي مجربين هاد القضية راه غيكونوا عارفينها، حيت الا سقيتي فيها كسكسو ما كتشربش، ماشي بحال القصريه الاخرى اللي ما مجلجاش. من بعد ما ساليت غطيت كسكسو رميت الخضرة، بين ما صفرت شوية الكوكوط عاد رمية يفور، درت نغسل هاد المواعين ديال الفطور وهذا نحيدهم، عاد نرجع نرمي الكسكسو. هاد ال mini vlog هاد ديال الصباح، من الصباح حتى الوقيته اللي كنرد فيها الغدا، ماشي ديال النهار كامل، حيت كنبغي نسالي داكشي ديال الكوزينة ونخرج عاد نمشي نجمع الدار وداكشي. كنبقى نجي نطلع على الغدا ونعاود الكسكسو وداكشي. المهم كنكون جامعاها والكوزينه مهنية منها، مجموعة مطمومه، ما فيها لا ماعن لا حتى شي حاجة، كيبقى ليا الغدا كنبقى مرتاحة من جهتها. من بعد ما غسلت هاد المايعنات غادي ندوز بين ما غلات الكوكوط نعاود نرمي هذيك السميده. سمحوا لي اخوتي على التصوير، راه ما عنديش باش كنصور، داكشي قبلوا على داكشي. تيحمد الله. ولا عجبكم هاد الفيديو خليوا لي شي تعليق زوين واشتركوا في القناة، وكنتمنى لكم يوم موفق ان شاء الله كاع الجميع الاخوات والاخوان. هنا زدت كرميه، شتي راه ما كيتبعرط من حتى شي حاجة ملي كديروا ليه الزيت وداكشي. هنايا كان صافي راني بغيت نسقي هذاك شوية اللي مدايره تما لبنتي في المدرسة، ما حاضراش الغدا، وحنا سقينا لينا هذيك القصريه. ونتمنى يعجبكم ونتمنى تقبلوا على هذا الشيء، وبسلامه عليكم ودوزوا بخير.